سعاد، واش تحوس؟ Imaginez معايا هكذا كون كش ما يصرالي بعد شر ويقولوا لك لازم يعطي لك كليه ولا يموت، واش ديري؟ والله ما تشوفها، والله ما تديها. او ما تمديها ليش؟ كيما قلت لك والله ما نعطيها لك، ولو كان يقولوا لي غدوه ندفنوه. علاه انت ما سمعتش بهذيك المراة اللي مدت كليتها لراجلها، خرج من السبيطار سيد رفداته هو برا، واش راح عندها؟ راح طلقها ورماها برا وراح يعاود عليها الزواج. اخويا انا كل واحد يشد صوالحو عنده، بصح ماشي الرجال كاع كيف كيف. لا لا، انتوما كاع كيف كيف، الرجال كاع طينه وحده راسها خامجه. صار هكذا؟ Oui صار هكذا، كل واحد يحكم كلاويه عنده، ما يقول الاخر عطيني، ما يطمع في الاخر يعطي له. سيدي انا كلاويه راهم عندي، كان انت لا قدر الله هكا بعد شر تموت نحزن عليك 40 يوم وروح نعاود الزواج، لو كان انا نموت حزن عليا 40 يوم وروح عاود الزواج. كون انا ولا غير عينيا نعطيهم لك، باين تعطي لي عينيك، باين باين déjà شد عينيك عندك اخويا، والله غير يعطيك الصحة يا لاله سعاد.